سيادنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة بريستيج اموب، كنرحبوا بكم معنا وكنجددوا بكم اللقاء في فيديو جديد. الناس اللي اول مره غادي يشاهدونا، فاحنا قناة مختصة في بيع العقار مدينة مكناس. كنرحبوا بكم ايضا وكندعوكم انكم تابونوا معنا باش يوصلكم الجديد العقاري ديالنا. العرض ديالنا ديال اليوم هو عبارة عن شقق متوسطة الحجم، شقق اللي كتواجد لينا في موقع اللي مطلوب جدا، الا وهو كاميليا. يعني حي كاميليا اللي تبارك الله معروف بانه مروج بزاف وان عليه الطلب كتير واقبال من طرف يعني الناس اللي كيبغيو يقتنيو شي شقة. نبداو على بركة الله، نعرفكم على الشقق اللي كيتواجدوا لينا في عمارة R+3. كل ايطاج فيه 3 ديال الشقق، يعني الغيت-شوسي ديالو كله كوميرس. كاينين الشقق في البروميير ايطاج، دوزيام و تروازيام. يعني مجموع ديال الشقق اللي كاين في هذه العماره هذه هو 9 ديال الشقق فقط. شقق اللي يعني فيهم فصالات مختلفين، كما ان العماره ديالنا كتوفر لينا على 2 ديال الواجهات. نبداو على بركه الله، نوريكم او نعرضوا لكم شقه من الشقق اللي كاينين. يعني هاد الفصاله هذه كتدخل كتلقى يعني البيوت بوحديتهم، والصالون مطرف كيف ما كتلاحظوا معنا جاي بوحديته. دونك كيف ما قلنا صالون كبير تبارك الله ما شاء الله، 3 ديال الغرف، كوزينه ايكيبي ماشي بالام دي اف بالالومنيوم، زائد بالكون ديالها وحمام. صالون كوزينه ايكيبي بالالومنيوم زائد البالكون ديالها، 3 ديال الغرف وحمام. غرفه خارج فيها لاكور، حيت حنا دابا كنتواجدوا في البروميير ايطاج. واحد لاكور اللي يعني راه تبارك الله شد مساحه، غادي تلاحظوه معنا يعني من بعد. وغرفه كتوفر لينا على بلاكار. المساحه ديال هاد الشقه هذه هي 90 متر، حيت زايد فيها لاكور. ولكن يعني الشقق اللي كاينين عندنا في لي زيطاج الاخرين ناقصين شويه المتراج، غادي تحيدوا يعني غير المتراج ديال لاكور اللي خارجه. دونك كيف ما قلنا هاد الشقه هذه المتراج ديالها 90 متر، كتوفر لينا على 3 ديال الغرف، صالون كوزينه بالبالكون وحمام. الثمن ديال هاد الشقه هذه هو 43 مليون وقابله للنقاش. والشقق اللي الفوق يعني انت طالع وانت يا كينقص الثمن، كيف ما غادي نقولوا ابتداء من 38. ابتداء من 38 هي يعني كتكون ارخص دار، والثمن اللي فيكس غتكون في التروازيام ايطاج. يعني تقدر تلقى هاد نفس الفصاله غير ما كاينش لاكور ب 38 مليون، واللي زايد فيها لاكور اللي في البروميير ايطاج كدير 43 مليون وقابله للنقاش. كان هذا هو العرض ديالنا ديال اليوم، غادي نخليكم تكملوا باقي ديال التفاصيل فرحتكم. ما تنساوش تدعمونا بجيم وبارطاج وابوني، واللي عنده شي تساؤل او استفسار فما عليه غير يتواصل معنا على الارقام اللي ظاهره لكم في الشاشه. استودعكم الله، نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.